يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن حال. النهاردة بقى هنجيب فوائد الزعتر. على فكرة الزعتر ده لازم يتزرع في كل بيت لأنه مفيد ومهم جدا. عن طريق بتزرعيه عن طريق ايه يا حبيبتي؟ عن طريق العقلة ديت اهيت عقلة هيت. بتحطيها يا دوبك في التربة بتاعتها بس. هتبص تلاقي بقت شجرة كبيرة وطلعت فروع كتير. بنقول يا حبايبي الزعتر مفيد جدا، يعني فوائده بصراحة كتير لا تحصى ولا تعد. بالنسبة للي عنده سعال أو عنده كحة أو عنده برضو مغص في البطن، الجسم من السموم ومن الفطريات الضارة. وبرضو يا بنات هو غني بالزيوت العطرية. لو في بني آدم عنده أرق ومش عارف ينام، بيشرب كوباية شاي من الزعتر بتهدي أعصابه وبينام نوم عميق ومريح جدا عن طريق شرب شاي الزعتر. على فكرة أنا ما بغليش الشاي دي يا حبايبي أهوت. بصوا، أنا بغلي المية وبحط فيها أوراق الزعتر وبستنى شوية لأن الزعتر ده فيه زيوت طيارة، فلازم اغطيها يعني. وبعد كده بشرب الزعتر فبينام نوم عميق جدا. برضو يا حبايبي الزعتر للسعال والكحة، وبيساعد برضو على إخراج البلغم من الرئة. كمان يا بنات من فوائده المهمة قوي إن هو بيساعد في تقليل جميع الالتهابات من الجسم. وبرضو يا حبايبي هو مفيد جدا للمدخنين عشان بيخلصهم من البلغم ومن السموم اللي بتتراكم بسبب التدخين. وله فايدة كبيرة قوي لأنه مضاد للفطريات وطارد للفطريات الضارة اللي في الجسم كله. لو يا حبيبتي اللسان أبيض من الفطريات أو في التهاب في اللثة، بتعملي شاي الزعتر زي اللي أنا عاملاه ده. بتغلي المية وتحطي الزعتر وتستني شوية، وبعد كده بتتمضمضي بشاي الزعتر ده. فمفيد جدا لالتهاب اللثة والبياض اللسان. بالمضمضة بشاي الزعتر عشان يقتل الفطريات. برضو يا بنات رائحة اللي هي القدم بتاع الرياضيين بتبقى كريهة جدا بسبب اللعب بقى، وان هي بتبقى وقت طويل قوي في الشوز وكده، فبتبقى ريحتها وحشة وبيبقى فيه فطريات. فمغلي الزعتر برضو بيغلوا الزعتر، ولما المية بتبقى دافية بيحط رجلهم في المية المغلية بتاع الزعتر دي فبتطهرها. لو في أي مشكلة في إمساك بنشرب شاي الزعتر لأنه قاتل للفطريات. برضو يا بنات جرثومة المعدة، اللي عنده جرثومة معدة لازم يستخدم شاي الزعتر. له فوائد كبيرة أوي بصراحة، يعني لا تعد ولا تحصى. أنا بقول على بعض الحاجات اللي أنا فعلا جربتها وعرفتها. برضو بيخلصك من حبوب الشباب. لو إن بشرتك فيها أي حبوب شباب بتعملي يا حبيبتي شاي الزعتر ده وبقطنة كده، ولما المية شاي الزعتر بيبقى دافي بتنزلي القطنة وبتمرري عليها كذا مرة على بشرتك، بتختفي مع الاستمرار بقى فترة. بتختفي الحبوب نهائيا والبشرة بتبقى نقية، وبيجعل بشرتك زي بشرة الأطفال بالظبط، ناعمة وجميلة. برضو يا حبايبي بيهدي الأعصاب وبيحسن المزاج. لو إن واحد كان عنده ضغوط طول النهار ومتوتر ومش جايله نوم، بيشرب كوباية من زيت الزعتر ده بيساعده على الاسترخاء والنوم العميق. برضو
يا بنات له فايدة كبيرة جدا، لأن السيدات والآنسات بيعانوا قبل الدورة الشهرية وأثناء الدورة الشهرية من مغص جامد في البطن وآلام. فبدل ما ناخد مسكنات، وانتوا عارفين ان المسكنات ديت مع استمرارها ممكن تأثر على الكلى، فبنعمل شاي الزعتر ده قبل الدورة وفي أثناء الدورة عشان يحمينا من المغص الشديد. برضو على فكرة يا بنات، ده بيقلل آلام الدورة بنسبة من 63 ل70% من آلام الدورة الشهرية. الزعتر يا بنات بشكل عام هو مضاد من مضادات الأكسدة. ولو بقى في يعني مغص في البطن، اشربي شاي الزعتر. لان الشاي الزعتر قاتل للبكتيريا. لو انت كلت اكل برضو مثلا مش نظيف او اي حاجة وبطنك وجعتك، بنشرب زي شاي الزعتر، لانه بيحميكي من البكتيريا الضارة. على فكرة الشاي الزعتر يا حبايبي بيحمي الناس من التسمم الغذائي، وبرضه مضر للبول، ويساعد الناس على التخلص من السوائل الزايدة في الجسم، وبيقلل من إصابة الناس بالجلطات. الله على الفوائد العظيمة والكبيرة. ده شيء، ده زيت قصدي يا بنات انا ماليش دعوه بالزيت بقى، انا بالزعتر الطبيعي. ده الشاي الزعتر يا محلاه والله. قاتل للفطريات وقاتل للبكتيريا الضارة، ومطهر للمعدة ومطهر للبطن، وبيقضي على جرثومة المعدة، وكمان لحب الشباب ونضارة البشرة. بصراحة فوائد جميلة جدا. والزعتر دول أنواع مختلفة يا حبايبي، دي شكل من أشكال الزعتر. الشاي اللي أنا عملته بتاع الزعتر ده هو ده منظره، وبيستمر على اللون الأبيض، هو لونه ما بيتغيرش. لو لقيتي لونه اتغير يبقى ده زعتر مغشوش مش الزعتر الطبيعي. انا دلوقتي كوبايه الشاي الجميله ديت لسه الدخان بيطلع منها اهو، هشربها وبألف هنا وشفا للجميع يا رب. ولو عجبتكم الافكار الجميله ديت، لو سمحتوا يا حبايبي ما تنسونوش في اللايك والشير والاشتراك في القناه، وجزاكم الله خيرا. مع السلامه يا حبايبي، باي باي.